هذا الفيديو رجعت لكم ببدلة عرس ملكية. شوفوا حركة الصدر، الكتاف الملكية، يعني فستان عروس عن جد كتير كتير حلو وتقيل. شوفوا التفاصيل، تفاصيل ولا أروع، بالأخص حركة الصدر. الحركة هاي الحركة جديدة، ملكية وجديدة. هون بهاي البدلة شوفوا الشاحط، راح نورجيكم هذا الشاحط، حتى الشاحط طويل. فتحة الظهر كمان، شوفوا هاي فتحة الظهر. هاي بدلة خليجية مثل ما بدكم تقول، موديل خليجي، المشاهير الخليج هيك بيلبسوا، أغلب المشهورات في دول الخليج العربي، السعودية، قطر والكويت والإمارات، بيلبسوا هذا الصدر كتير كتير حلو وتقيل. شاركوني رأيكم بالتعليقات إذا حبيتوا هاي البدلة أو لا. بتمنى تشوفوا الفيديو حتى النهاية.